السلام عليكم أحبائي حبيباتي عزيزاتي. Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Voilà، اليوم جيتكم بوصفة جديدة، هي دجاج محمر في الكوشة. Au four, poulet rôti. Voilà. خيرت فخاد تاع دجاج وعندي un blanc تاني تاع poulet، غسلتهم مليح et tout bien sûr، وندير لهم تتبيله مخصصة لهذا الدجاج au four، وان شاء الله تعجبكم. Voilà، نبداو نديرو له الملح. قلت لكم هذا الدجاج غسلته bien بالخل والملح. Voilà، نبداو نديرو الملح تاعنا، نديرو le poivre noir، فلفل اسود، فلفل كحل، نديرو شوية زعتره، le thym يطلق ينسم لنا هذا الدجاج تاعنا، ينسم لنا هذا الدجاج تاعنا. درت له شوية كمون. Voilà، عندنا شوية كركم، voilà، عندنا les épices تاع épices de poulet. Voilà، هذه هي يعني التتبيله اللي عندنا. عندنا الثوم، نحطو هاد les épices bien في الدجاج تاعنا. Voilà، نسيو نطيبوه شوية باش ندخلو هاد التتبيله هادي. On va le mariner شوية ونرجع لكم. راني رجعت لكم بعد ما خليت هذيك la marinade bien تدخل في le poulet، وخلطته bien بيدي، دخلت له bien هذيك التتبيله اللي درناها، les épices اللي درناهم، وتقبناه مليح. دوكا فيها دوك les trous اللي درناهم، voilà اللي درناهم بالموس. Voilà، هايليك نوريكم par exemple. Voilà، هايليك ندخلو لها باش le poulet تاعنا يجي bien ينسب الثوم et tout. Voilà، هايليك surtout le blanc تاع poulet يحب يجي، لازم يجي bien. Voilà، نحو الجليدات هادوك. Voilà، parce que les cuisses هادو اللي درناهم شوية سمان. Voilà، هاديك نكملو هكذا، نزيدو نديرو des morceaux تاع الزبدة. Bon، نخلو الزبدة هي الاخرى. يعني انا راح ندير la moutarde. ندير la moutarde ينقص شوية الملح، لانه la moutarde شوية مالحة. هانيك نديرو نزيدو شوية زيت. Voilà، بلا ما نكثرو parce que راح نزيدو الزبدة ب le pinceau، نجوزو فوق هادوك الجليدات هادوك اللي خليناهم باش يتحمروا مليح. و la moutarde تقتل هذيك، تنحي هذيك le gras هذاك تاع اللي يخرج من الجلدات. Voilà اللي خليناهم، هذه هي. دوكا نجوزو نديرو des morceaux تاع زبدة. Voilà فوق كل واحد هكذا. نزيدو نديرو la tomate نتاعها en rondelles هكذا باش تطلق معها على هذاك الدجاج والماء تاعها هذاك يزيد لنا بنه على بنه في الدجاج تاعنا. هاد الوصفة مجربتها بنينه بزاف. ونزيدو نديرو البصل en rondelles. Voilà البصل قطعتو رقيق رقيق en rondelles، زدتو من الفوق. En rondelles. نزيدو نديرو نكملو كامل البصل تاعنا فوق الدجاج. نزيدو نديرو voilà des rondelles vraiment رقاق. Voilà نزيدو نديرو نحطوهم الفوق الرند. Voilà les feuilles de laurier ونرجع لكم. Voilà بعد ما كملنا ما غنديروش les ingrédients اللي لازم، نزيدو له بتجي هكذا في ال côté، نديرو شوية ما باش ما نحوش هذيك les épices اللي درناهم فوق الدجاج، ما نكثروش بزاف. Voilà هاي ليك الدجاج المحمر تاعنا اللي درتو في le four طاب. ان شاء الله ينال الاعجاب تاعكم ونتمنى لكم فرجه ممتعة، والى الملتقى. سلام، bye.